Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je me présente, Mohamed Ali Mogeji. في الفيديو نتاع اليوم كيما تشوفوا في التيتر bien évidemment باش نخدموا على الفاكتور دافوار ولي برانسيب ولي زوتي وباش نعطيكم برشا دي استوس في الفاكتور دافوار باش تربحوا بهم الوقت. وي بيان سور اصعب حاجه هي الوقت. كيما قاعدين نشوفوا زادا حاولت نبدل في الاستراتيجي نتاعي وحاولت ديما نصور دي فيديو نخدموا مع بعضنا ونحضر الكور وكل جو ريبون فو كيستيون افور اي ميزور معناتها جونتيسيب لي كيستيون ونجاوب عليهم في وسط الخدمه وفي وسط الفيديو. دونك نستحقوا كيف قناه مرسى السوقون وورقه بيضاء. اليوم زادا باش تلقاو في ديسكريبسيون الكور اللي باش نخدموه اليوم، باش تلقاو زادا ليكزرسيس اللي وعدتكم بيه اللي باش تخدموه باش تحاولوا تخدموه ديسي دوما ان شاء الله نهبط لكم كوريكسيون في فيديو bien détaillé. Si vous avez des questions, خليهم لي en commentaire et n'oubliez pas de vous abonner les chaînes et d'activer les notifications de telle façon دو ما تهبط الفيديو تجيكم نوتيفيكاسيون تمشيو تتفرجوا فيها. Bonne chance et à très bientôt. هاي نمشيو نشدو البيرو باش نقراو. Vas-y. Salut tout le monde. Donc في الفيديو نتاع اليوم كيما حكينا في الانترودكسيون عندنا الفاكتور دافوار. في الفيديو نتاع اليوم باش نحكيو على لي دو ميثود اللي باش نستعملوهم اللي هما لا ميثود سامبل اي لا ميثود افونسي. وفي الفاكتور دافوار عندنا دو كا، الكا الاولاني هو روتور دو مارشانديز والكا الثاني هو ريدكسيون كوميرسيال او فينانسيير سوبليمونتير. ينجموا يجيونا لي دو كا مع بعضهم، مي احنا اليوم باش نخدموا كل كا وحده. بيان سور كان فهمت كيفاش تو مانيبول كل كا وحده نجم تخدم لي دو كا كي يجيو مع بعضهم. دونك اون فا كومونسي. نبداو بالروتور دو مارشانديز. شنو هو الروتور دو مارشانديز؟ انت وقت اللي تشري اون مارشانديز ومن بعد ما تعجبكش فيها ديفو دو فابريكاسيون نون كونفورميتي على كوموند اكسيتيرا بليزيور كوز نجم ترجع بهم المارشانديز هذيا. دونك انت كي ترجعها ان كونتربارتي il doit le fournisseur obligatoirement établir une facture à le retour de marchandises. Bien sûr انت ما تنجم تعدي الباساسيون جورنال كان كي يعمل لك هو الريتور. دونك لهنا شرينا اون مارشانديز عندنا المونطون بروت ايكال 100 ريميز 5 دونك عطانا نت كوميرسيال 95 تي في حسبناها على النت كوميرسيال بيان سور كما فسرت لكم في الفيديو اللي قبل هذه. ومن بعد صار ان روتور دو 20% دو لا مارشانديز. كي عملنا الروتور دو مارشانديز نجيو نعملو لهنا نجيو نحسبو النت كوميرسيال تي في نتاع المارشانديز روتورني خاطر احنا اون فا انولي. هاي لهنا هيك فما كونترباساسيون سي لانولاسيون. C'est l'annulation de la marchandise retournée. اش معناتها annulation؟ معناتها انا جو في لا ديدوير من الكونتابيليتي نتاعي باش نحيها كومبليتمون من الكونتابيليتي. دونك هذه البروسيدور كيفاش تصير. نحسب نت كوميرسيال نتاعها تي في نتاعها ونيتا بايي. علاش نحسبوا هذا الكل؟ باش نعرفوا روحنا قداش الفورنيسور كان يسالنا هكا تو المونطون اللي بيسالون الفورنيسور باش ينقص بويسكو رجعنا له بارتي من المارشانديز. دونك لو تريتمون تاع الفاكتور والكونتابل سي لو ميم تريتمون. وين نحكيو على ميثود افونسي سامبل نحكيو عليها لهنا في الكان تاع ريدكسيون كوميرسيال اي اللي هي في الدوزيام بارتي نتاع الفيديو هذه. دونك سي لو ميم تريتمون اي لا ميم باساسيون كونتابل كيما شفنا في الفيديو اللي قبل هذه لي باساسيون كونتابل بور اون فاكتور اوردينير اشا تي في المونطون ديرني نت كوميرسيال تي في فورنيسور بنيتا باي. البارتي نتاع الروتور سي لانولاسيون. هوني كتبت سي لا كونترباساسيون. ريت لي كان على اليمين اللي كان على اليمين سامحوني يولي على اليسار، اللي كان على اليسار يولي على اليمين. سي تري سامبل افيك لي مونطون تاع الفاكتور روتورني. كملنا مع البارتي نتاع الروتور دو مارشانديز. توا باش نتعداو للدوزيام بارتي اللي هي لي ريدكسيون كوميرسيال اي لي ريدكسيون فينانسيير. باهي تركزوا لي بالكدا مع البارتي هذه على خاطر الي تري امبورطونت ويجيو فيها برشا لي كا ديكزامان. دونك باش نعطيكم لا ميثود سامبل اي لا ميثود افونسي. انا ديما جو بروبوز تخدموا بالميثود افونسي ديجا باش نفسرها بالكدا. حاولوا ركزوا مع بقيه الفيديو باش تكون طويله شويه مي باش تلقاو فيها الديتاي نتاع الديتاي بالرسمي نتاع كل شيء. باهي علاش انا جو بريفير لا ميثود سامبل لا ميثود افونسي؟ خاطر لا ميثود سامبل تشد لك برشا وقت ولازمك برشا حسابات تعدي لك مينيموم في كل فاكتور باش تعدي اونتر 3 ا 4 مينوت. اوركو بالميثود افونسي في كل فاكتور دافوار باش تعدي 1 مينوت. وهي الكونترانت نتاع الناس الكل اللي هي باش نحكي فيها ان شاء الله في الفيديو اللي باش تهبط لكم قبل الاكزامان. باش نعطيكم لي زاستوس باش نعطيكم دي كونساي كيفاش تتحكم في الوقت الجيستيون تاع الطون تاعك في وسط الدوفوار. باهي ما نطولش عليكم نبداو.
réduction commerciale sur les quantités restantes. Bien sûr, انت ما باش تاخذ rabais ولا باش تاخذ escompte ولا باش تاخذ اي réduction commerciale باش تاخذها على les quantités restantes. راه مش معناتها يجيك يقول لك un rabais de 3% وعملت retour de 25%. معناتها انت باش تمشي تعمل لي rabais على الغوتورني. نو سي با لوجيك. علاش؟ خاطرك انت باش تاخذ rabais على المارشانديز اللي قاعدت عندك مش المارشانديز اللي رجعتها. خاطر سي با لوجيك هذيك به. دونك سي تري سامبل. فاكتور اوردينير هذه نتاعنا نتاع المره اللي فاتت كيما اللي قبلها. عندنا هوني ان رابي دو 2%. عندنا ان رابي دو 2%. عملنا فاكتور افيك رابي. خدينا النت كوميرسيال الاخراني حسبنا عليه الرابي، حسبنا النت كوميرسيال 2 لهنا عملنا موا ايغال نت كوميرسيال 2، حسبنا تي في 19% على النت كوميرسيال 2 بلا نت بي. اما انا ما نجم نعدي في الجورنال بتاعي كان الفاكتور هذا اللي هي تعطيني لي فارياسيون. قداش النت كوميرسيال طاح، قداش التي في طاحت، قداش نتا بي طاح. تي في باش تطيح بالكونت تي في، نتا بي باش يطيح بالكونت فورنيسور اللي شرا من عنده، والنت كوميرسيال باش يطيح بالكونت ار اوبتونو اللي هو المونطون تاع الغابي. كيفاش تتعدى الباساسيون كونتابل؟ لي دو ميثود عندهم لا ميم باساسيون كونتابل. علاش انا جو بريفير الميثود هذه؟ خاطر او فينال لازمك تعدي لي دو زيكريتور هذا. لهنا لازمك تحسب هذه ومن بعد تجي تعمل هذه اللي هذه تحطها هوني، ومن بعد تعمل هذه اللي هذه تحطها هوني. نت كوميرسيال هذا بيان سور انت اوتوماتيكمون باش تهز تحطو لهنا. الميثود ديريكت هذه الميثود سامبل باساسيون كونتابل نتاعها كيما تشوفوا اشا تي في فورنيسور باللي مونطون، فورنيسور المونطون تاع الفارياسيون، ار بالمونطون تاع الغابي، تي في بالمونطون تاع تي في. هذا من بعد نمشي له ما دوخوش ياسر. دونك لا ميم فاكتور اوردينير. هذه الفاكتور الاولى تتعمل دونك سولمون في الكايدا عندنا سولمون دو فاكتور. فاكتور اللي هي الاولانيه اللي انت ديجا حسبتها في الاوبيراسيون تاع الدات نتاعها اللي هي الاوبيراسيون عندها 2 ولا 3 دات قبل. والفاكتور الثانيه هنا مسميها فاكتور دي فارياسيون ديريكت. كيفاش الفاكتور هذا؟ ناخذ نت كوميرسيال لو ديرني نت كوميرسيال اللي هو هذا 95، نحسبوا له الغابي نتاعو ومن بعد نجيو نحسبوا التي في على الغابي. سي لوجيك نو؟ ومن بعد نعملوا غابي بلس تي في ايغال نت ابي. كان سي فو افي ريماركي ريتهم اللي لقيتهم لهنا هما بيدهم هذا. اخو انا هوني ربحت 3 4 دقائق. احسب انت 3 4 دقائق سور 10 اوبيراسيون مينيموم. نقولوا احنا 10 اوبيراسيون باغ اكزومبل. مش معناتها عندك 10 اوبيراسيون تاع فاكتور دافوار ما تخافش. 10 اوبيراسيون مش معناتها هوني ربحت بريسك 30 مينوت. 3 فوا 10 ايغال 30 مينوت. تصور انت 30 مينوت شنو نجم يعملوا لك؟ نجم تخدم لو ماكسيموم دو كا، لو ماكسيموم معناتها لو ماكسيموم دو بارتي في الاكزامان باش تنطر لو ماكسيموم دو نوت. باهي كيف لا ميم باساسيون كونتابل. دونك باش بور بيان ليكسبليكي حلينا لو كونتونتي اللي هي فسرتها في اول فيديو نتاع بيلون. لي كونتونتي راهم باش يقعدوا يتبعوا فيكم حتى كان باش تكمل كونتا ولا باش تعمل اي دومين راهو مع تابع الكونتابيليتي راهو لو كونتونتي تستحقوا على الاخر باش تفهم بيه. باهي هوني دونك في لي كونتونتي الكونت اشا كان في 95 طاح بالغابي ولا في سول ديبيتور 93.1. كيف كونت فورنيسور، كيف الكونت تي في ديدكتيبل. وقتاش هذوما نستحقهم؟ وقت اللي يجيك في كيسيون يقول لك بريزونتي لي كونتونتي دي كونت سويفون. يقول لك اعطيني الكونت اشا قداش قعدت فيه، فورنيسور قداش قعدت فيه، تي في قداش قعدت فيه. باش نعطيكم استوس بيان ايفيدامون ناخذ الكونت فورنيسور. اي حاجه مكتوبه في الكونت فورنيسور على في الكريدي نجي نقيدها هوني. اي حاجه مكتوبه عليها فورنيسور موجوده في الديبي نحطها هوني. ومن بعد نعمل الكبير الا الصغير. كان الكريديتور اكبر من الديبيتور باش يجي يصير كريديتور، كان الديبيتور اكبر من الكريديتور باش يجي يصير ديبيتور. هذه هي كانت الفيديو نتاع اليوم. ان شاء الله في الفيديو الجايه باش نهبط لكم اكزرسيس دابليكاسيون ديجا باش تلقاوها ليكزرسيس ولازمكم تحاولوا تخدموه ديسي غدوه ان شاء الله. باش تحاولوا تخدموا ليكزرسيس هذايا. ها هو ليكزرسيس ديجا حاضر. ليكزرسيس باش نحط لكم اللين في الديسكريبسيون تاع الفيديو. حاولوا اخدموا لي زابليكاسيون هذوما تاع ليكزرسيس هذا ابارتير من الريزومي. حتى الريزومي الصغير هذا باش نحطوه لكم sur la description de la vidéo. Bonne chance et si vous avez des questions, laissez-les en commentaire, abattez-les des emails. Bonne chance et bon courage. Merci.